استاذه هشام محمد ابو العراقية وعمر رياض وحيدر زكي، ليش ما تحكون على الزوراء؟ هل تخافون؟ الطغاة لابد ان يوم تزيل تروح كل حق وراء طلابه. صار ليش الجمهور؟ والله لو ابقى وحدي، وهاي رسالة للادارة، خاف يقولون عدد قليل، خاف يقولون لو ابقى وحدي ابقى اطلع عليكم مظاهره. ليش؟ لان اللي يسكت عن الحق شيطان اخرس، واحنا مو شياطين. عيب عليكم. وين التعاقدات؟ يلا يلا تحكوا، مو جمهور؟ وين؟ تعال جيب جوارديولا، جوارديولا احسن مدرب، جوارديولا. ها، جيب جوارديولا هسه للزوراء وما عنده لاعبين، ما عنده ادوات، بيش؟ فيا ادارة، يا ادارة الدليفري، يا ادارة الدليفري، نروح شوفوا عدي الربيعي، شوفوا عدي الربيعي، عدي الربيعي وعلي الشحماني وعبي حمادي. وانتم شنو مكلفين بالقوة؟ حارة ولابسين قاط، ايش بيكم؟ ايش بيكم كاتين وحدكم؟ هذا انتم الاعلام، هذا انا جاي لهم ما تقطعه. هاي رسالة لا سيناكم. هسه اليوم انتم مشكورين، ما جبتوا قوات شغب او الامن او حفظ النظام. زين ليش ما تواجهون؟ هسه انتم لا تجون، شنو اللي عندنا؟ رسالتنا عندنا لكم، نريد فريق يليق بحجم نادي الزوراء، صح؟ عندنا اشكال وياهم، بس انتم ما دام ما تجون، عن نفسي انا امير رحيم جاسم ناصر، ورا ناصر فيصل، هذا خماسي مو رباعي، ها ابقى عليكم متظاهر. ها جاي تعطينا احداثات، ابقى مظاهر عليكم الى حين تستقالون، اما تجيبون اللاعبين اللي يليقون بحجم الزوراء، بس انتم ما تجيبون. عافية حتى ما يسددون. لو حضروا كان لو ابو نورس. كان حضروا. تدري ليش ما يريدون دوري؟ حتى ما يطلع عقد كامل. ما يشارك برا. ها كرهتنا بروحنا. هاي الادارة.